بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم